طبعا كاس العالم ابتدى، ولكن المميز فيه السنه دي ان هو بدا في نفس الوقت تقريبا اللي فيه عروض الجمعه البيضاء او عروض البلاك فرايداي. فانا شايف ان هو هيبقى وقت كويس لو انت بتفكر انك تغير شاشه التلفزيون اللي عندك او بتفكر انك تشتري شاشه تلفزيون جديده. وانا من حوالي 4 شهور تقريبا كنت عملت فيديو قبل كده عن احسن 5 شاشات تلفزيون لمشاهده ماتشات الكوره تحديدا. هسيب لك الرابط بتاع الفيديو ده في اول تعليق او في علامه الاي اللي فوق، ولكن حبيت بس ان انا اعمل فيديو جديد علشان يبقى ابديت او تحديث كده للفيديو اللي فات. واكون شاكر ليك جدا لو قدرت انك تدعم القناه عن طريق ميزه ثانكس او شكرا اللي اليوتيوب عملها جديد واتكلمت عنها في فيديو قبل كده عن طريق علامه القلب اللي موجوده تحت الفيديو. وطبعا مش هقدر اتكلم عن كل الشاشات بالتفصيل قوي عشان ميبقاش وقت الفيديو طويل، ولكن هتكلم عن الحاجات اللي بتميزها في نقطه مشاهده الكره تحديدا. وفي نفس الوقت كل الشاشات دي هتلاقي لها مراجعات مفصله على القناه تقدر انك ترجع لها بعد كده في اي وقت. هسيب لك كل الروابط بتاعت الفيديوهات دي في اول تعليق وفي علامه الاي زي ما قلت لك. بس الاول قبل ما ابتدي يا ريت ما تنساش تدوس لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه مشتركتش عشان يوصلك كل جديد من محتوى القناه وما تفوتكش اي فيديوهات جديده. طبعا في البدايه لازم تبقى فاهم ان العالم بتاع شاشات التلفزيون ده بيحكمه 4 تكنولوجيات رئيسيين. اول تكنولوجيا وافضلهم على الاطلاق هتكون هي الكيو دي اوليد اللي اول مره نشوفها السنه دي في 2022 سواء من شاشات سامسونج او من شاشات سوني. يليها تكنولوجي الاوليد، ثم التكنولوجي بتاعت الميني ال اي دي او الميني ليد، ثم التكنولوجي بتاعت ال اي دي التقليديه. طبعا كل تكنولوجيا فيهم ليها المميزات والعيوب بتاعتها، وانا كنت اتكلمت في فيديو قبل كده عن الاختلافات اللي ما بينهم بشكل مفصل، فهسيب لك برضو الرابط بتاع الفيديو ده في اول تعليق تقدر ترجع له لو حابب تعرف الفروق اللي ما بينهم. ولكن زي ما بقول لك اعلى تكنولوجي فيهم هتكون هي الكيو دي اوليد والاوليد. وفئات الكيو دي اوليد والاوليد فيها مجموعه كبيره جدا من الشاشات. هتلاقي مثلا في الشاشات ال جي عندك مثلا السي 2 والجي 2 من موديلات 2022 او السي 1 والجي 1 من موديلات السنه اللي فاتت 2021. كمان هتلاقي في شاشات سوني عندك مثلا الاي 80 جي بتاعت السنه اللي فاتت او الاي 90 جي بتاعت السنه اللي فاتت او الاي 80 كي بتاعت السنه دي. كل دي برضو من الشاشات الاوليد بتاعت سوني. ده غير طبعا شاشه سوني الكيو دي اوليد اللي اول مره نشوفها السنه دي الاي 95 كي، او شاشه سامسونج الكيو دي اوليد اللي هي الاس 95 بي. وبشكل عام الشاشات الاوليد او الكيو دي اوليد تقدر تقول ان هي دي احسن شاشات تلفزيون تقدر انك تشتريها سواء هتتفرج على ماتشات الكوره او هتتفرج على افلام وبرامج، لان تكنولوجيا الاوليد او الكيو دي اوليد بتقدم لك 4 مميزات مهمين جدا في شاشه التلفزيون اللي انت هتجيبها لمشاهده الكوره تحديدا. اول حاجه طبعا الشاشات دي كلها بمعدل تحديث 120 هرتز، وده بيكون افضل بكتير من الشاشات اللي بتكون بمعدل تحديث 60 هرتز في النقطه بتاعه النقاء بتاع الصوره والوضوح بتاعها. فهتلاقي دايما ان الشاشات ال 120 هرتز بتكون الصوره فيها اوضح وانقى من الشاشات ال 60 هرتز. وغير كده كمان فالشاشات الاوليد بتعتبر الريسبونس تايم بتاعها عالي جدا بيوصل ل 1 ملي سكند، وده بيساعد في انك ما تشوفش اي اجسام فيها ضبابيه لو الحاجات بتتحرك بسرعه على الشاشه زي مثلا في سباقات العربيات او لو مثلا في حد بيشوط الكره بسرعه. فبتلاقي دايما ان الصوره بتكون واضحه ونقيه في الشاشات الاوليد لان الريسبونس تايم بتاعها عالي، فبيكونش فيه بلور او اي ضبابيه او خيالات للاجسام اللي بتكون متحركه بسرعه على الشاشه. وغير كده كمان فالتكنولوجي بتاعت الاوليد او الكيو دي اوليد بيتميزوا في نقطه الجراي يونيفورميتي او التوحيد الرمادي. ونقطه الجراي يونيفورميتي المقصود بيها القدره بتاعت الشاشه على ان هي تعرض لك لون موحد على المساحه بتاعت الشاشه كلها بدون ما يكون فيه اي اجزاء غامقه او فاتحه او تحس ان درجه اللون مثلا، يعني لو انت عارض مثلا لون اخضر بس ساده على الشاشه فهتلاقي ان اللون ده متساوي تماما على كل المساحه بتاعت الشاشه، على عكس الشاشات اللي بتكون من فئه الميني ليد او من فئه الليد التقليديه اللي دايما بتلاقي فيها اجزاء غامقه او فاتحه شويه وما بتكونش يعني الالوان فيها صافيه على المساحه بتاعه الشاشه كلها. وغير كده كمان نقطه الريفليكشن هاندلنج او تعامل الشاشه مع الانعكاسات بتاعه النور اللي بتكون جايه عليها من مصادر النور الخارجيه. فدايما الشاشات الاوليد والكيو دي اوليد بيكون عليها طبقه كويسه من الانتي ريفليكشن بتقلل الانعكاسات اللي جايه من مصادر النور الخارجيه على الشاشه. بالاضافه لكده كمان في الشاشات الاوليد او الكيو دي اوليد بتعتبر افضل شاشات على مستوى زوايا الرؤيه، لانك لما بتبص على الشاشه دي من اي زاويه بتحس ان انت شايف الالوان زي ما هي، الالوان ما بتتغيرش خالص على عكس الشاشات الميني ليد او ال اي دي التقليديه. طبعا دي هتكون نقطه مهمه جدا ليك لو انت مثلا حاطط الشاشه دي في مكان واسع وحواليك ناس كتير مثلا قاعدين بيتفرجوا على ماتش كوره مع بعض. فلو انت بتبقى قاعد في الجنب شويه ما انتش قاعد في وش الشاشه بالظبط، فالنقطه دي هتفرق معاك قوي لو انت جايب شاشه مثلا ال اي دي تقليديه. وبالاخص كمان لو كانت في بانل هتلاقي فيها النقطه بتاعت زوايا الرؤيه دي ضعيفه شويه. فلما تبقى قاعد بتتفرج على شاشه التلفزيون من الجنب قوي او بتتفرج على ماتش كوره وانت قاعد مثلا مع اصحابك من الجنب قوي فتحس دايما ان الالوان بتكون باهته شويه. فالنقطه دي في الشاشات الاوليد والكيو دي اوليد مش موجوده خالص، وبتكون يعني زوايا الرؤيه فيها ممتازه جدا. وطبعا زي ما قلت لك دلوقتي ان في موديلات كتير قوي في الشاشات الاوليد والكيو دي اوليد، ولكن انا شايف ان افضلهم قيمه مقابل سعر هو ال جي سي 2. فانت لو بتفكر تشتري شاشه تكون حلوه جدا لمشاهده الماتشات بتاعه الكوره وفي نفس الوقت تستمتع فيها بمشاهده الافلام ومشاهده البرامج او حتى اللعب الجيمز، هتكون الشاشه ال جي سي 2 هي افضل اختيار ليك. لان على مستوى لعب الجيمز كمان الشاشه دي بيكون فيها 4 مداخل اتش دي ام اي اصدار 2.1، بتدعم الفي ار ار والجي سينك والاي ام دي فري سينك.
ودي تعتبر الشاشه الوحيده في العالم اللي تقدر انك تلعب عليها جيمز دولبي فيجن بدقه ال 4K وبسرعه ال 120 فريم بير سكند مش 60 فريم بير سكند بس زي بقيه الشاشات. وشاشه ال جي ال سي 2 مقاس ال 65 بوصه سعرها دلوقتي $1700 او حوالي 6200 ريال سعودي، ولكن للاسف ان موديل ال سي 2 ما نزلش مصر بمقاس ال 65 بوصه ولا ال 55 بوصه. يعني اول مقاس في موديل السي 2 في مصر هيكون هو ال 77 بوصه او ال 83 بوصه، فسعره هيكون مرتفع شويه. فهيكون عندك البديل بتاعه اللي هو السي اس لو انت في مصر او في اي دوله عربيه مش موجود فيها السي 2 مقاس ال 55 بوصه او ال 65 بوصه، فتقدر تجيب موديل السي اس. واللي يفرق السي اس عن السي 2 ان موديل السي اس بيجي ببانل مختلفه عن السي 2، لان البانل بتاعته بتيجي بنفس البانل بتاعه السي 1 بتاعه السنه اللي فاتت، ولكن بيكون عليها المعالج او البروسيسور والسوفت وير الجداد بتوع السنه دي اللي موجودين في السي 2. فهو يعني حل كده في النص ما بين السي 2 وما بين السي 1. فانت لو في مصر او في اي دوله عربيه مش موجود عندك السي 2 فتقدر تجيب السي اس، هتكون برضو شاشه كويسه جدا. وسعر مقاس ال 55 بوصه دلوقتي من موديل السي اس 29000 جنيه، اما مقاس ال 65 بوصه فسعره 41000 جنيه. اما لو انت الميزانيه بتاعتك تسمح انك تجيب حاجه اعلى شويه فهقول لك هات موديل ال جي ال جي 2. الموديل ده بيختلف عن السي 2 في ان البانل بتاعته بيكون البيك برايتنس بتاعها اعلى، البانل بتاعتها مختلفه عن السي 2، وفي نفس الوقت النظام الصوتي بتاعها برضو افضل من السي 2. ولكن يعني زي ما بقول لك الاختلافات دي مش اختلافات كبيره قوي او مش اختلافات رهيبه قوي. وانا مع فكره انك انت مثلا ممكن الفلوس اللي هتحطها في موديل ال جي 2 مثلا مقاس ال 55 بوصه، وفي نفس الوقت الفلوس دي اللي هتلاقيها تجيب لك مثلا مقاس ال 65 بوصه في السي 2، فانا رايي انك تجيب ال 65 بوصه بتاع السي 2، لان المقاس الاكبر بتاع شاشه التلفزيون انت هتستمتع بيه اكتر من الفرق القليل في جوده الصوره ما بين موديل ال سي 2 او الجي 2. طبعا لو الميزانيه بتاعتك تسمح تجيب برضو اعلى من كده هقول لك بقى هات الكيو دي اوليد اللي هي السامسونج الاس 95 بي او السوني الاي 95 كي. ولكن انا يعني زي ما بقول لك شايف ان افضل حاجه كقيمه مقابل سعر هتكون هو ال جي ال سي 2. طب ممتاز جدا، ده كان بالنسبه للشاشات اللي من فئه الاوليد او الكيو دي اوليد. لكن لو انت الميزانيه بتاعتك ما كانتش تسمح انك تجيب شاشه من الفئات دي او من التكنولوجي دي، يبقى في الحاله دي هتبص للتكنولوجي الاقل شويه منها وهي تكنولوجي الميني ال اي دي او الميني ليد. والفئه دي هتلاقي فيها 5 شاشات مهمين هما السامسونج الكيو ان 85 بي والكيو 90 بي، بالاضافه للتي سي ال السي 835 والال جي الكيو نت 90 والسوني الاكس 95 كي. الموديلات دي كلها بتكنولوجي الميني ليد، ولكن انا شايف ان افضلهم قيمه مقابل سعر هيكون هو التي سي ال السي 835، وهيجي بعدها على طول السامسونج الكيو ان 85 بي. لو انت بتختار ما بين السامسونج الكيو ان 85 بي والتي سي ال سي 835 خليني اقول لك ان يعني السامسونج الكيو ان 85 بي هتكون احسن على مستوى الجوده بتاعه الصوره بشكل عام، وعلى مستوى البيك برايتنس بتاع الشاشه هيكون اعلى من التي سي ال سي 835. ولكن يعني الموضوع هنا هيكون راجع لتفضيلك اكتر، يعني حسب الميزانيه بتاعتك. انت مثلا حابب تتعامل مع نظام التشغيل الاندرويد اللي موجود في التي سي ال ولا لا؟ يعني الموضوع هيكون راجع لتفضيلك اكتر، لان الفروق بينهم مش كبيره قوي. ولكن انا شايف ان يعني كقيمه مقابل سعر هتكون التي سي ال سي 835 احسن، لان كمان هي بتدعم الدولبي فيجن على عكس السامسونج اللي ما فيهاش دولبي فيجن. ولكن في نفس الوقت الشاشه السامسونج ممكن تكون زوايا الرؤيه فيها افضل على اعتبار ان هي شاشه اي بي اس بانل مش في اي بانل زي التي سي ال. فالموضوع هنا هيكون راجع لتفضيلك، ولكن انا شايف ان زي ما بقول لك احسنهم قيمه مقابل سعر هيكون هو التي سي ال سي 835. لكن لو انت الميزانيه بتاعتك تسمح انك تجيب موديلات اعلى من كده فهقول لك مثلا ممكن تجيب السوني الاكس 95 كي، ولكن هتلاقي ان فرق السعر كبير بينهم فعلا. فيعني الموضوع هيكون في الاخر راجع للميزانيه بتاعتك، وبرضه تقدر تتفرج على المقارنات اللي موجوده في القناه على الفرق ما بين الشاشات دي وبعضها. مع العلم برضو ان موديل السامسونج الكيو ان 90 بي يعتبر احسن من الكيو ان 85 بي في نقطه البيك برايتنس الاعلى بتاع الشاشه، والنظام الصوتي بتاعه يعتبر بشكل عام احسن من الكيو ان 90 بي. ولكن برضو هنرجع للنقطه بتاعه زوايا الرؤيه اللي هي ان الكيو ان 90 بي في اي بانل زي التي سي ال سي 835، فهتلاقي دايما ان الشاشات الاي بي اس بانل زي الكيو ان 85 بي زوايا الرؤيه فيها احسن من الكيو ان 90 بي. فلو انت هترتبهم كشاشات بالاحسن هقول لك الكيو ان 90 بي، يليها الكيو ان 85 بي، يليها التي سي ال سي 835. لكن لو انت هترتبهم من النقطه بتاعه القيمه مقابل سعر فهقول لك التي سي ال سي 835، بعديها الكيو ان 85 بي، بعديها الكيو ان 90 بي، وفي الاخر هتيجي السوني الاكس 95 كي. لو انت هتجيبهم لمشاهده الافلام فاقول لك هات السوني الاكس 95 كي الاول. فالموضوع هنا هيختلف على حسب طبيعه استخدامك انت هيكون ايه الاكتر، هل هتتفرج اكتر على افلام، هتتفرج اكتر على ماتشات؟ فالموضوع هيكون راجع لطبيعه استخدامك، فانت لازم تبقى فاهم كويس انت عايز الشاشة ليه عشان تقدر تختار احسن اختيار بالنسبه ليك.
اما لو انت الميزانيه بتاعتك كانت اقل من كده ومش هتسمح لك انك تجيب شاشات من فئه الميني ال اي دي، ففي الحاله دي هقول لك هتروح للشاشات اللي من فئه ال اي دي التقليديه. والفئه دي هتلاقي فيها مجموعه كبيره جدا برضو من الشاشات، اهمها هيكون هو السامسونج الكيو 80 بي والسامسونج الكيو 70 بي والتي سي ال السي 735 والسوني الاكس 90 كي. كل الشاشات دي برضو من الشاشات الكويسه جدا والشاشات الممتازه جدا، ولكن انا شايف ان افضلهم في رايي هيكون قيمه مقابل سعر هو السامسونج الكيو 80 بي. وده كان بالنسبه للشاشات اللي بدقه 4K وبمعدل تحديث 120 هرتز. ولكن لو انت الميزانيه بتاعتك كانت برضو اقل من كده ومش هتسمح لك انك تشتري شاشه من الشاشات اللي من الفئه دي، في الحاله دي يبقى انت ما قدامكش غير الشاشات اللي من الفئه الاقتصاديه اللي بتكون بمعدل تحديث 60 هرتز. والشاشات اللي من الفئه الاقتصاديه برضو هتلاقي فيها الشاشات الاولد زي مثلا ال جي الاي 2، بس مش هتلاقي يعني في مصر غير الموديل بتاع ال جي الاي 2 او الاي 1. مفيش يعني في مصر غير الشاشه الاولد ال 60 هرتز غير الشاشه دي، فدي يعني تعتبر احسن حاجه ممكن اقول لك عليها في الشاشات الاولد ال 60 هرتز. هتيجي بعد كده للشاشات ال LED التقليدية ال 60 هرتز، هتلاقي عندك بقى الشاشات مثلا زي ال LG من فئة اليو كيو كلها. فئة اليو كيو كلها تعتبر من الشاشات الكويسة. يليها السامسونج البيو 8000 او البيو 8500، دي برضو من الشاشات الكويسة. الفرق هنا في نقطة مشاهدة الكرة تحديدا ما بين ال LG والسامسونج، لان انا دايما ساعات بقول ان الشاشات سامسونج تعتبر الصورة بتاعتها البيك برايتنس بتاعها اعلى من LG والكلام ده. ولكن هتيجي هنا النقطة بتاعت زوايا الرؤية، لان اغلب الشاشات LG بتكون اي بي اس بانل على عكس شاشات السامسونج بتكون في اي بانل. فهتلاقي في نقطة مشاهدة الكرة تحديدا ان الشاشات ال جي هتكون زوايا الرؤية فيها افضل من الشاشات السامسونج. وبرضه الفئة دي هتلاقي فيها مجموعة كبيرة جدا من الشاشات زي السوني الاكس 80 كي بتاعت السنة دي او الاكس 80 اتش بتاعت السنة اللي فاتت، برضه من الشاشات الكويسة. ولكن هتلاقي دايما ان يعني قيمة مقابل سعر هتلاقي ان الشاشات ال جي او الشاشات السامسونج هتكون افضل اختيار في الفئة دي. تقدر تقول ان انا كده تقريبا لخصت لك اهم الموديلات بتاعت الشاشات التلفزيون الموجودة في السوق على حسب التكنولوجيا بتاعتها من الاعلى للاقل. فالموضوع هنا في الاختيار هيكون راجع لتفضيلك وهيكون راجع لطبيعة استخدامك وهيكون راجع للميزانية بتاعتك بشكل كبير. فلو عايز تعرف تفاصيل اكتر عن الشاشات دي تقدر زي ما بقولك تتفرج على الفيديوهات بتاعت المراجعات التفصيلية لكل شاشة، هتلاقيها موجودة على القناة. كمان لو انت عندك اي استفسار عن اي شاشة ما اتكلمتش عنها في الفيديو ده تقدر تكتب لي الاستفسار بتاعك ورقم الموديل بتاع الشاشة في التعليقات، وان شاء الله ارد عليك في اسرع وقت. ودلوقتي تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك. ويا ريت في النهاية ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.